Salam khot, ça va tranquille. Bon, اليوم غنكملو notre aventure l'autre ديال Java 8 ou modern Java et غنهضروا على les lambda expressions. OK, شويه الصوت ديال المزيكا. So شنو هما les lambda expression؟ دونك les lambda expression هما واحد الطريقه باش نكتبوا les anonymous classes داكوغ بطريقه سهله و concise. دونك سهله في الكتابه وما فيهاش كثره التعقيد. اللي ما تعرفش anonymous classes دونك لا فيديو اللي درت قبل في لا بلاي ليست ولا هاد السيري ديال جافا 8 دونك تما غادي تقدروا تشوفوا شنو هما لي زانونيموس كلاسز و كيفاش شويه معقدين من ناحيه الكتابه بارابور لي لوندا اكسبريشنز داكور. دونك اليوم غنستعملوا لي لوندا اكسبريشنز في واحد الكونتكست ديال execute around pattern. Donc on a créé une classe donc سميتها execute around pattern. هاد الباترن شنو هو execute around pattern؟ هو لو فيت كتشد هو لو فيت باغ اكزومبل ملي كنستعملو في جافا باغ اكزومبل كنستعملو تنبغيو نديرو ان تريتمون ديال ان فيشي سور ان فيشي ولا دي دوني اللي كاينين في الداتابيز تنحلو داتابيز تنديرو التريتمون وكنسدوها داكوغ ولا كنحلو الفيشي كنديرو التريتمون ابري كنسدو داك ستريم داكوغ. دونك هاد ليكزومبل غنديرو على فيشي دونك غادي نكريي اون ميثود اللي غنسميها تريتي فيشي. هاد الميثود غادي تريتورني لينا un string et هنا غنحلو buffered reader new buffered reader. دونك المهم لي لوندا اكسبريشن غادي نتريطيهم في وسط ليكزومبل باش ما تتعزعوش. new buffered reader. هاد buffered reader نعطيه واحد file reader هنا نديرو الشومان ديال الفيشي باغ اكزومبل غندير واحد الفيشي المهم حنا المهم حنا الهدف تاعنا هو نفهمو لي لوندا اكسبريشن. دونك غندير جو با غندير index.txt ابخي تقدروا ديروا نتوما الفيشي اللي إلا كان عندكم شي فيشي في بيسي دونك pouvez faire ça si vous voulez. Et donc كاين واحد فونكسيوناليتي كيسموها try اللي غادي تكلف لينا اللي غدير الكلوز ولا غادي تسد البافر ستريم حيت البافر ستريم تنحلوه وغنديرو تريتمون على الفيشي ابخي نسدوه. دونك هاد try كدير هاد قضية على الفيرميتور دو مانيير اوتوماتيك داكوغ. وهنا باغ اكزومبل غنديرو br.readLine نديرو throw exception return. اوكي دونك هاد الفونكسيون اش غدير غادي تمشي غادي نشدو الفيشي اللي عندنا ديالنا وغادي نقراو البروميير لين من هاد الفيشي داكوغ. دونك باغ اكزومبل حنا كرينا هاد الفونكسيون وبغينا واحد تريتمون اخر اللي غادي نفرضوه غادي يرد لينا دو لين ولا 3 دونك نكريو نوتر فونكسيون باش تصد لينا 2 ولا 3 لين داكوغ. ولا بغينا
نردو par exemple le fichier كامل. Donc on va créer une autre fonction اللي غادي تكري لنا الفيشي. دونك غادي ترد لينا توريتور لينا لي لين ديال الفيشي كامل. داكور. دونك ما كاينه واحد الطريقه احسن بلا ما نكريو 3 فونكسيون بور فير دي تريتمون اللي كيتشابهوا. كان غيتبدل لينا غير هاد السطر اللي غيتبدل، اما هاد الباترن غيبقى يتعاود نحلو البافر ريدر ابخي نسدوه. بون هاد دونك ميم تريتمون يبقى يتعاود تقريبا. دونك عليها غادي ندوزو لواحد الكونسيبت اللي هضرت عليه قبل في الفيديو اللي قبل اللي سميتو البيهيفير بارامترايزيشن، لا يخليك تبارامتري الفونكسيون ديالك على حساب البيهيفير اللي بغيتي ديرو. داكور. دونك باش نطبقوا هاد البيهيفير بارامترايزيشن دونك نزيدو واحد البارامتر هنا اللي غادي يتكلف لينا بالكومبورتمون اللي غادي ديرو الفونكسيون اشاك فوا. دابا غنوصلوا لي لوندا اكسبريشنز. لوندا اكسبريشنز فين كنستعملوهم؟ دونك قلنا باش نعوضوا لي انونيموس كلاس لي كلاس انونيم. وكيفاش كنستعملوهم؟ دونك ضروري خص تكون عندنا اون انترفاس، حيت هاد لوندا اكسبريشن اش كدير؟ كتامبليمونتي واحد لا فونكسيون اللي في هاد الانترفاس. داكور. هادشي غنديرو دابا باش تشوفوا ابخي. دونك باش نستعملو لي لوندا اكسبريشن ضروري اون انترفاس اللي كتسمى فانكشنال انترفيس. هنا غنسميوها باغ اكزومبل بروسيس. داكور. اسمها بروسيس. و غنديرو بلوتو غندير دي بروسيس فايل. داكور. و غندير اون فونكسيون اللي سميتها public اللي غترد لينا ان سترينغ اللي غنسميوها بروسيس، و غتاخد buffer reader br. داكور. دونك هادي functional interface. دونك باش نستعملو ان لوندا اكسبريشن ضروري تكون عندنا functional interface. و functional interface شنو هي؟ هي اون انترفاس. داكور. اللي تيكون فيها اون سول فونكسيون abstraite, méthode abstraite. D'accord. اللي هي هادي. et la lambda stream la lambda expression اش كدير؟ كدير une implémentation ديال هاد la fonction. D'accord. après نهضر على المهم فواحد نديرو ايبيزود اخر ولا فيديو اخر غنهضر كيفاش الكومبيلاتور جافا كيدير كيعرف ان بون المهم شويه عميقه هاد اللقطه ممكن نهضروا عليها ابخي. داكور. دابا خلينا غير في السطح. صافي ماشي كاع سطح مي المهم حنا معمقين شويه. سو دونك باش نطبقوا هاد البيهيفير بارامترايزيشن دونك كنزيدو هنا ان بارامتر اللي غيكون هو l'interface. D'accord. وهاد l'interface هي اللي غادي تخلينا كل مرة نبدلو الكومبورتمون ديال لا فونكسيون ديالنا. دونك هنا اش غنديرو return pf.process اللي غتاخد بي ار. دونك هنا عيطنا للانترفاس ديالنا هي هادي، وعيطنا لا فونكسيون ديالنا اللي هي هادي، وعطيناها ان بي ار، وغترد لينا هي ان سترينغ اللي غيترد هنا. داكوغ. سا مارش. دونك غنجيو لهنا غادي المهم نديرو اون
نعيطو على void static main. D'accord. Public static void. Et donc هنا إلا بغينا نعيطو على notre fonction. d'abord غادي نرد statique باش نقدر نعيط ليها بلا من instancier. Donc traiter fichier. Donc كيما قلت لكم قبيله دونك نقدروا نديرو new process file غيعطينا اون كلاس انونيم اللي خصنا حنا امبليمونطيو. دونك هادشي علاش جاو لي لوندا اكسبريشن باش يعوضوا لنا هادشي كامل اللي هنا غادي يعوضوه لينا بواحد سطير صغيور وزويون اللي هو لامبليمونطاسيون ديال هاد لا فونكسيون اللي عندنا. داكوغ. دونك هنا تريتي فيشي. دونك غنمشيو باش نامبليمونطيو هاد الانترفاس اللي عندنا هنا اش كتاخد كوم بارامتر. دونك buffered reader وهذا بون. داكوغ. دونك une lambda expression دونك هي بحال تاخذها بحال اون فونكسيون. داكوغ. اللي ما عندهاش سميه ما عندهاش لو نون ولكن عندها لا ليست ديال البارامتر هي هذه وعندها لو بادي ولا لو كور ديالها اللي غيكون هو هذا. داكوغ. هنا في لو كور شنو نقولوا باش نامبليمونطيو هذا الشيء اللي هنا باش امبليمونطيو باغ اكزومبل باردون الفونكسيون ديالنا ولا الميثود ديالنا غنديرو br.readline. اي سي بون. هنا كاين مشكل ديال غيكون مشكل ديال تراي كاتش ولكن غادي غير باش تلاحظوا الفرق. Non, pas new. New process file. Donc, هنا خصنا نديرو لامبليمونطاسيون ديال بون باش متلفوش. لاحظوا معايا دابا هاد الشيء تريتي فيشي هذه بطريقه الانونيم كلاس اللي كانت قبل من الجافا 8. من بعد الجافا 8 جات عطاتنا لي لوندا اكسبريشن. دونك هاد بلا بلا كامل ولا هاد العجب كامل يقدر يكون غير في هاد السطير صافي سي بون والانسان كيدوز حاجه اخرى. دونك سي اون مانيير تري كونسيز اي تري كول و تري تري مودرن في الديفلوبمون. داكور. وهي المستقبل ديال جافا دابا. المهم كلشي في جافا الاخرى دابا ماشي جافا اللي كنت مثلا نعرفوها صافي كباقا كاينه ولكن بدات كتسميتو بدات كتموت بشويه بشويه. داكور. اي باغ اكزومبل الا بغينا نديرو اون اوتر فونكسيون اللي غادي تقرا لينا تو الفيشي. دونك غنديرو تريتي فيشي وغنامبليمونطيو دونك التريتمون غير هنا حتى هو بلي لي لوندا اكسبريشن بلا ما نبقاو نعاودو تو كومون دير tout le traitement. مهم c'est une manière très concise. D'accord. Donc ici on a problème ديال atro هذيك المهم نزيد try catch نخسر تورنيني اللي كان المهم هادشي كان دي جيستيون ديال لي جيستيون ديال
gestion ديال les exceptions, donc c'est pas l'objectif de la vidéo. So, donc, lambda expression, donc c'est une manière concise باش نعوضو traitement اللي كنا تنديروه بلي classes anonymes. C'est une donc c'est quelque chose de très moderne اللي كتستعملوها بزاف في functional programming اللي كتستعمل aussi في بزاف لي comment dire تلقاوها بزاف باغ اكزومبل في رياكت في جي اس في لي دونك تلقاو بزاف هاد لو ستيل تاع فانكشن بروغرامين اللي هو اللي شاد دابا لا توندونس بالاضافه دونك تلقاو توجور اوبجيكت كومون دير سا البروغراماسيون اوبجي حتى هي تمشيو كوت ا كوت. اوكي سو faites-moi des j'aime, des likes, des remarques, des critiques, des insultes aussi, je les aime bien. Je sais pas درت واحد لا فيديو لي البارح وكنت المهم كنت نتكيف ونورمالمون كنتكيفش بزاف كنتكيف قليل بون كنت خارج كان المهم اخونا واحد المهم شفت واحد حط لي كومونتير بحال هكا ديال شي با علاش كاع بون تبقى تقول واه في شكل انسان في شكل انسان زعما شي حاجه كومبلكس باش تحللها ولكن مزيان الانسان تيخلي شي اثر ايجابي ولا سلبي تنحاول نخليو اثر ايجابي واخا فين كنت كمي خليت اثر سلبي دونك شحال من واحد قدر يولي يتكيف على بسببي ولكن جو بونس با الانسان يقدر ياخذ الحوايج مزيانه ويخلي الحوايج خايبه حتى حاجه ما بارفيت 100% في حوايج خايبين وفي حوايج مزيانين نتوما فيكم وفي الناس كاملين. So donc thank you et donc à la vidéo prochaine vidéo next vidéo.